رجل مجهول يجلس في الظل يعطي أوامر صارمة، وتكاد تكون كلماته معدودة. لطالما شاهدنا هذا المشهد كثيرا في الأعمال الدرامية، فمن يمثل هذا الرجل الذي قد يكون حتى الكاتب لا يعرف من هو؟ The deep state. The deep state. The deep state or The deep state. the deep state. تعمل بالخفاء منذ قرون، وتحكم مصر منذ عقود. أسقطت حكومة عمران خان، وتتحكم بمقاليد الحكم في باكستان. أغاضت ترامب وإدارته، وقد تكون هي من أطاحت به، وكثيرا ما كان يعيد إليها سبب فشله الحكومي. دولة داخل دولة تحكم بالخفاء بعيدا عن الأضواء وعيون المراقبين والمحللين. ونلاحظ أنه عندما تفشل حكومة ما أو يتم إسقاطها، فإن الحكومة الجديدة تجد نفسها تعمل بذات السياسات القديمة. وبهذا يمكن أن نفسر كيف أن الرؤساء الأمريكيين المختلفين كثيرا بوجهات النظر يحكمون بذات الطريقة. كل هذا يقودنا إلى حقيقة واحدة ومسمى واحد: الدولة العميقة. يراها البعض على أنها مؤامرة غامضة، إلا أنها من وجهة نظر علمية ليست إلا صراعا سياسيا بين الحاكم الجديد ومؤسسات الدولة الموجودة في الحكم منذ عشرات السنوات. فكيف نشأت الدولة العميقة؟ وكيف انتشرت؟ وكيف تحكم؟ الحكم السري هو حكم مكون من شبكات معقدة يحتمل أن تكون سرية وغير مصرح بها، تعمل بشكل مستقل عن القيادة السياسية للدولة في سعيها لتحقيق أجندتها وأهدافها. يمكن أن تتكون هذه الشبكات من القوات المسلحة أو السلطات العامة، مثل وكالات الاستخبارات والشرطة السرية والوكالات الإدارية والبيروقراطية الحكومية، وحتى وسائل الإعلام والقطاع الخاص. يقال أن أول من تحدث عن الحكومة الخفية هو الرئيس الأمريكي الأسبق ثيودور روزفلت، حين حذر من هيمنة شبكات مالية على سياسة بلاده. ومن قبله أشار الزعيم الألماني بسمارك في عدة مواقف عن إيمانه بوجود قوى خفية تحكم العالم. هذا الإيمان لبسمارك لم يكن مدعوما بوقائع وأحداث، لكنه سرعان ما تحول إلى حقيقة ثابتة في الوقت الحاضر. فخلال فترة رئاسة ترامب زعم هو وحلفاؤه أن الدولة العميقة كانت تتدخل في أجندته، وأن وزارة العدل الأمريكية كانت جزءا من تلك الدولة، ليصبح مصطلح الدولة العميقة مستخدما على نطاق واسع كمصطلح ازدرائي مع تعريف سلبي للغاية من قبل ترامب وإدارته. ويعتقد على نطاق واسع أنها هي من أطاحت بترامب بعد فشل الأخير بتحقيق سياستها. كما وتعد مصر من أحد أبرز الأمثلة على الدولة العميقة، ولعلها الدولة الوحيدة التي ظهرت فيها الدولة العميقة إلى العلن، وذلك بعد أن أصبحت مقاليد الحكم بيد القوات المسلحة. ويعتقد البعض أن الدولة العميقة ملائمة تماما للشبكات في العديد من دول الشرق الأوسط التي دعمت ثورة الربيع العربي بشكل سري وغير معلن. ومؤخرا كانت الدولة العميقة سببا بإزاحة حكومة عمران خان في باكستان، ولعلها تكون السبب الوحيد خلف عدم نجاح الحكومات هناك. كيف تعمل الدولة العميقة؟ اللجوء إلى العنف لعله من أحد أبرز أدوات عمل الدولة العميقة في الحالات الاستثنائية. فعندما تفشل الحلول القانونية في الحفاظ على شبكات المصالح، فإن العنف هو الملجأ الوحيد، ومن ثم يتم اللجوء إلى العديد من الإجراءات الأمنية بدعوى الحفاظ على الأمن القومي. والخطوة التالية تكون في إيهام الناس بشكل دائم أن هناك عدوا خارجيا يترصد بالبلاد، وهذا مما يسمح للدولة العميقة بالتخلص من المعارضين الذين قد يشكلون تهديدا على وجودها. وبالتالي يكون تدخل الدولة العميقة في هذه الحالة قانوني على حالة الاستثناء التي كانوا سببا فيها. ولضمان تدخلهم قد يلجؤون إلى استغلال المؤسسات الدينية الرسمية لتبرير تلك الإجراءات، مما يدفع المواطنين إلى التزام الصمت.
وتلجأ الدولة العميقة أيضا إلى الحيل والخداع، وذلك من خلال استخدام الجهاز الإداري البيروقراطية الذي يعد أهم أدواتها من أجل إطالة العمليات الإدارية على المواطنين، وبذلك يحافظ الموظف على النظام العام ويمنع المواطن من الاعتراض. كما تلجأ الدولة إلى السيطرة على الاقتصاد المحلي وتسعى للتحكم بالأسواق، وذلك من خلال إشراك أدواتها بالاقتصاد، ومن ثم دخولها في جميع مجالات الحياة حتى الرياضة. وغالبا ما تكون وسائل الإعلام المحلية شريكة مع الدولة العميقة لتحريك الرأي العام على قضايا لا قيمة لها وإغفال القضايا الحساسة. وهذا ما يمكن أن يوضح حقيقة عدم وجود تغير جذري بعد تغيير الرؤساء، لأن المتحكم بمفاصل الدولة نظام خفي بعيدا عن الحاكم المنتخب أو الوريث. فهل لديكم في بلدانكم دولا عميقة؟ أخبرونا عنها في التعليقات.